السلام عليكم الشباب. نشوفوا الكوريجي ديال لي زابليكاسيون ديال لي سيستيم سيرفي. دونك اسيدي نبداو بهاد البيتيت ابليكاسيون. دابا في كل كا غادي نحاولوا نحسبوا لو سينيال دو سورتي اس دو تي اون فونكسيون دو او دو تي. سي تري سامبل، تبع معايا مزيان هنا عافاك. دونك هنا عندي لو سيستيم سيرفي ديالي اللي كومبوزي من اش، من واحد لو كومبوزون ما عرفناش، ربما يكون واحد الغيلاتور، واحد الكوريكتور، ولا ربما ما عرفتيش سيستيم، ولا يقدر يدير واحد لا ميزور ديال واحد شنو نقول لك، واحد لي كوندور فيزيك باغ اكزومبل. دونك ان سيستيم غنسميو حنا كا، ما تيهمنيش شنو. دونك كا لونطري ديالو فيه ان سينيال او دو تي. لا سورتي ديال هذا ما عرفناش، ياك ما عرفناش حنا هاد لا سورتي هادي غنقولوا هي اكس دو تي. مزيان، هاد اكس دو تي شحال كتساوي؟ هي او دو تي مضروبه في كا يو تو سامبلومون. علاش؟ حيت اكس دو تي على او دو تي كتساوي كا فوا يو او بيان كا يو. صافي مزيان. دونك هنا شنو عندي؟ هنا سو ني با ان كومباراتور، هذا سي ان سوماتور. يعني الا لاحظتي هنا بلس بلس كيدير الجمع، يعني كيدير واحد لا سوم سوماتور. الا كان بلس موان سي ان كومباراتور، يعني كيدير واحد لا كومباريزون. دونك vous voyez bien ici que هاد اس دو تي سي لا سورتي ديال لو كومباراتور خارج، يعني لو سينيال خارج منه. شنو اللي داخل بي دو تي وداخل ديك اكس دو تي اللي قلنا هنا. دونك اوتوماتيكمون غيساوي ليا هاد السينيال. دونك اس دو تي ايتيغال او دو تي فوا كا يو زائد بي تي تو سامبلومون. دونك دابا نشوفوا الا جاب الله هاد لو بوين دو سوماتور كحزناه اللور، يعني هنا لا بيرتيرباسيون حتى السيستيم ديالي دار الخدمه ديالو، عاد غتكون عندي واحد البيرتيرباسيون. دابا نشوفوا حنا كون كانت البيرتيرباسيون قبل من السيستيم، ها قبل من لاكسيون ديالو، يعني قبل من هاد السيستيم هذا غيعطيني لا سورتي ديالو. دونك فو فوي بيان هنا كيفاش غيتبدل هاد لا سورتي هادي. لاحظوا معايا مزيان. دونك شكون اللي تبدل هنا؟ هنا في هاد الحاله هادي تبدلات لا سورتي، هنا غيتبدل لونطري للسيستيم. دونك هنايا عندي او دو تي بي دو تي. دونك شنو اللي غيدخل عندي للسيستيم؟ غيدخل عندي او دو تي بلس بي دو تي. دونك اس دو تي هي شنو؟ هي او دو تي بلس بي دو تي بجوجهم مضروب في كا يو، حيت هاد لا فالور اكس دو تي هي هادي زائد هادي. داكشي علاش هنا درتهم اونتر دو زاكولاد وضربتهم في كا يو. صافي مزيان. نشوفوا دابا الا عندي واحد لا بوكل بحال هاد الشكل، واحد لا بوكل كي فيرمي، والوسط ديال هاد لا بوكل هادي يعني قبل من لا سورتي كاين واحد البيرتيرباسيون بي دو تي. دونك كيفاش غيكون عندي هاد السيستيم هذا؟ فو فويي بيان هنا عندي ان سيستيم ا سيرفي اون بوكل كي فيرمي، ياك؟ دونك حنا كنعرفوا ان في لا بوكل فيرمي شنو تندير؟ كندير اسيدي لا ترانسميتونس دو لا شين ديريكت على 1 بلس لا ترانسميتونس دو لا شين ديال لا بوكل اوفيرت تو سامبلومون. دونك غادي نشوفوا هنا شنو غيعطيني هذا. دونك غنشوف هنا في هاد الاكس دو تي. دابا هاد اكس دو تي شحال غتساوي؟ هي او دو تي موان اس دو تي. بوركوا؟ باسكو هذا سي ان كومباراتور، ماشي بحال في هاد الحاله كان عندي السوماتور. هذا سي ان كومباراتور، يعني هاد لا فالور il va comparer la sortie مع لا كونسين ديالك. دونك اكس دو تي تيغال او دو تي موان اس دو تي. هاد لا فالور اكس دو تي غنضربوها في كا يو، غتخرج عندي هنايا، يعني اس دو تي تيغال كوا؟ اس دو اي تيغال اكس دو تي فوا كا يو زائد بي تي كيساوي اس دو تي. ولكن حنا هاد اكس دو تي هي شنو؟ هي نيت ديك لا فالور اللي قلت لكم او دو تي موان اس دو تي. دونك لاحظ معايا مزيان، او دو تي موان اس دو تي مضروبه في كا يو زائد بي تي. هذا هو السينيال. ولكن انا بغيت نخرج اس دو تي بوحدو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نهز هاد لي زاكولات نقسمهم، يعني شنو؟ يعني او دو تي مضروب في كا يو موان اس دو تي مضروب في كا يو بلس بي تي. وديك الساعه تبقى عندي موان اس دو تي فوا كا يو، غنجيبها لوطخ بارتي ديال المعادله ديالي. شنو غيعطيني؟ غيعطيني اس دو تي. هنا كان عندي ناقص، يعني غيولي عندي بوزيتيف، يعني غيولي بلس، وغنعمل اس دو تي غيعطيني اس دو تي عامل لي واحد زائد كا يو كيساوي او دو تي مضروب في كا يو زائد بي تي. ومن بعد نقسم تو سامبلومون. دونك غيخرج ليا اس دو تي تيغال او دو تي فوا كا يو بلس بي تي ديفيزي على 1 بلس كا يو. مزيان. دونك نشوفوا دابا الا جاب الله لا بيرتيرباسيون في لا بوكل فيرمي كانت عندي قبل من لو سيستيم ديالي، كانت عندي هنا. نشوف شنو اللي غيتبدل ثاني. لاحظ معايا مزيان. دونك ها لا بوكل فيرمي ديالي مزيان. دونك غادي نخدم غير بلي فونكسيون، يعني غنخدم نشوف اس دو تي شحال غتساوي.
دونك لاحظوا معايا مزيان هنا كومباراتور هنايا سوماتور دونك هاد اكس لا سورتي ديال الكومباراتور ولا ايبسيلون ليغور ايبسيلون ايتيغال او دو تي موان اس دو تي شنو اللي غيخرج هنا هي ايبسيلون دو تي بلس بي دو تي صافي دونك اس دو تي شحال كتساوي ايبسيلون دو تي بلس بي دو تي فوا كا يو tout simplement donc s de t هي e de t moins s de t زائد b de t الكل مضروب في كاي دابا غادي ندير نفس الطريقه غنخرج s de t كيفاش غادي ندير ثاني غنقسم هادشي دونك هنا غيعطيني e de t مضروب في كا u moins s de t مضروب في b de t مضروب في كا وهاد لو تيرم هذا غنجيبو لوطخ كوتي ديال المعادله ديالك وغادي نعمل s de t غنلقى ان s de t كتساوي e de t moins او دو تي بلس بي تي مضروب في كا يو على 1 بلس كا يو صافي مزيان نشوفوا واحد الحاله واحده اخرى الا كانوا عندي جوج لي كومبوزونت في لو سيستيم ديالي ولا بوكل اوفيرت وعندي واحد لا بيرتيرباسيون في الوسط ديالهم دونك هذه كنسميوها بيرتيرباسيون دونك عندي لا كونسين عندي لا سورتي عندي ليكار عندي لو ريغولاتور ديالي ثم عندي لو سيستيم دونك شنو غيكون عندي هنا دونك اس دو تي شحال غتساوي في هذه الحاله اس دو تي هي كا يو مضروب في هادشي اللي كاين هنا شنو هو هذا هو بي تي زائد هادشي اللي غيجي من هاد السيستيم من ريغولاتور وشنو هو اللي غيجي من الريغولاتور هو ايبسيلون دو تي فوا ار وشنو هو ايبسيلون دو تي هو او دو تي موان اس دو تي دونك غتخرج ليا شنو اس دو تي تيغال ايبسيلون دو تي اللي هي او دو تي موان اس دو تي فوا ار بلس بي دو تي فوا لو تو فوا كا يو راه اونتر دوز اكولات باش يبان لكم مزيان دابا اش غادي ندير هاد اس دو تي نجيبها لهنا وندير نفس الطريقه نعمل ونقسم في الاخر غادي نلقى ان اس دو تي كتساوي او دو تي فوا ار زائد بي دو تي لو تو مضروب في كا يو مقسم على 1 بلس ار فوا كا يو صافي جيسبر تكونوا تفهموا هاد لابليكاسيون هذا غير هاد لابليكاسيون هي اسي سامبل باش تعرفوا كيفاش تعاملوا مع لي بيرتيرباسيون لي سوماتور لي كومباراتور تعرفوا لا ديفيرونس ما بين كومباراتور وما بين سوماتور تعرفوا شنو هي لا كونسين شنو هي لا سورتي علاش هذا البريليفمون هذا سي ان بريليفمون يعني هاد اس دو تي كناخذ الفالور ديالها من هنا كنديها الكومباراتور كنعبرها هاد لي كارت تعرف تخرجوا اسي دو سويت يعني تعرفوا تتعاملوا مع لي سيستيم دونك ندوزو لابليكاسيون نيميرو 2 ان شاء الله نفهموا هذا بعدا وندوز لابليكاسيون 2 الله يسخر